لاباس. لطيف لطيف يا لطيف. bonjour عواطف، سلام، واش الاحوال؟ ça va كي راك؟ ça va الحمد لله سليمة. bonjour. سخانة اليوم حمام. كي صبحتو ça va؟ انا رايحين لل consulat اليوم، l'ambassade algérienne، نعملو déclaration de perte، نقولوا لهم بلي راح لنا ال permis. راكم عايشين معايا الخاوه انتم، والله عايشين معايا ديما نديكم نحوس. هاي طريق تاع البيسيكلات، هادي طريق تاع البسكيلات تروتينات. فضل وقت فضل وقت فضل وقت، لحق لحقوا علينا. واش خو راك bien؟ كاش خدمة تماك؟ خدمة كاينة صاحبي، كاينة الخدمة. صباح الخير من تلمسان. ça va خو راك bien؟ سليمة ça va الأخت، والله bien الحمد لله. عادل ça va. هاي الدنيا مسيقة، صباح نظيفة على الكيف، à la bien. احنا نستناو في ال feu vert svétophore. هاي مادام بتروتينات كيفي قاعدة تحوس صباح. هاي والله تروتينات تخت تاعي بعد. هاي حرقت ال feu vert، حرقته feu rouge وهي حرقته. حتى هم عندهم وين راك juste؟ راني في موسكو عواطف. صباح الخير، ça va خو؟ ça va الحمد لله. هادوما c'est des immeubles، des anciens immeubles، des bâtiments قدم، كل عام يعملوا لهم rénovation، يقشروا ويصبغوا الشي اللي يفسد باه ما تفسدش كاملة. تاعنا حنا 50 سنة ولا 70 سنة باه يعاودها، وكي يعاودها يعاودها تعيف، وكاين اللي ما يتعاودوش كاع. هادوما قدم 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 قدم، يبانو ديما جدد. كل حاجة في بلاصتها ما شاء الله، كل حاجة في بلاصتها. هاي بما يخص ال transport النقل، هم عندهم les trottinettes. هذا هذه كون تسوقها في البلاد، كون يشوفوك تسوق في واحدة يقول لك او جايح. لا كوما لازم ديما هما دوما les trottinettes داروهم باه ينقصوا circulation تاع الطوموبيلات. قال لي عنده طوموبيل يقاريها بعيد، يهز trottinette منها ويخلص. هاي مكريه يكريوها لك ب l'application، تعاود ترجعها لبلاصتها، تديزاكتيفها الكريه، هي تروح تفرز بها اوراق ياك، عندك كوارت كذا امورات، تروح تقضي صوالحك. في l'Algérie كل شيء كبير وجايح. صباح الخير. كاش visa pour la France برك؟ non ما كانش فيزا تاع la France. بعتنا كاش طيارة تهزنا يا حبيبي عادل، نبعتلك بصحتك، راني قريب نجي بربي ان شاء الله. مرحبا بك محمود. Привет мой брат, как дела? Все нормально, брат. Il fait très chaud. Direction l'ambassade algérienne. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو، تروحوا للجنة ان شاء الله، تروحوا للجنة. هيا نروحوا من هنا direct، روحوا جهة السنترال تحت la police. هما même الخدمة، même البنية تاعهم في الطريق، في الطريق par exemple في الطريق تصب، كي يصب المطر شوفوا كيما دايرينها الارض inclinée، تسمى به كي يصب المطر يهبط في الزرزايحة هذه ويهبط يروح direct باه الناس ما يزلقوش والارض تشيح vite fait. يدي الناس تخمم. هيهبلونا هادو les appels. العزيز niveau نقدر ماركي كيفاش؟ ابعث لي في ال privé بركة صاحبي، ابعث لي في ال privé، اكتب توتو روسيا ولا اكتب ايمن. Pour l'année préparatoire à la Russie, combien ça coûte mon frère? Merci beaucoup d'avance. محمود لازمك normalement مادام كاتب اسمك بالروسية على بالك شريك واحد 1400 1300. ندور دورة هذه انا نحب نهبط منها خير. او حافظها الشيخ موسكو، تقولوا بالك سيد ما يعرفش، تقولوا بالك سيد منا ولا منا. طايحنا بال GPS ونعرفها حافظها. ما نطيحش شريكي، ما نطيحش. صباح الخير. نصيحة برك ما تحصلوش لجماعة، جماعة هذوك تاع الفيسبوك يقولك نبعث لك invitation وانت ما تعرفوش même pas، نبعث لك invitation تاع القراية من بعد يحشيها لك في 400. صباح الخير من ديار، صباح النور من موسكو. Réponds-moi كي تكمل live رسلت لك message. عواطف، عواطف OK d'accord يا خو. مستوى تاع لازم الباك خويا، الباك ولا la licence master هذوم الكل يقضيو. صباح الخير من ديار، كان قلت لك صباح الخير من موسكو. مليحة ما شاء الله، مليحة بزاف، تعجبني، نحبها la ville هادي، نحبها بزاف. فوق شهر ما نقدرش نقعد انا في بلاصة خلاف، نتخنق. موسكفا. هاي احنا وصلنا ال consulat تاعنا، ambassade algérienne. هاي يا سيدي، هاي الجزائر ترحب بكم. هاي جولف باينة تاع واحد زيري sans matricule. والعالم الجزائري يرفرف. نحطوها هنا parce que ما يحبوش. السلام عليكم. صباح الخير. يتغداو؟ non non، عندك 9 دقائق. هيا d'accord، merci. نجيك نعطيك passeport. هيا OK merci. عايش يوم يعرفوني هنا يموتوا عليا. دقيقة برك، دقيقة برك. Bonjour madame. Je suis en retard, je sais. En retard, oui. Quand même, quand même. J'ai 9 minutes dans le chronomètre. Ça va? Oui, ça va, merci. Il fait beau, hein? Oui, il fait beau, on dirait pas que c'est l'automne. Ah oui. Vous avez appelé. Yes, yes. Bon, mettez-vous à l'aise. Qu'est-ce qu'on va faire avec vous? Une procuration. La vache. Qu'est-ce qu'il y a? Vous avez oublié? J'ai oublié la. Pour. Passeport? Non, non. J'ai ramené avec moi 500 roubles. J'ai oublié. Ah, 400. 425. D'accord. Est-ce que je peux faire la procuration et l'après-midi, je vous. Je vous donne à remplir et vous reviendrez après, c'est tout. D'accord, ok. J'ai oublié, j'ai complètement oublié. Ça, ça arrive, c'est pas. Donc, s'il vous plaît, ici, mandat, mandataire à qui vous donnez. Et ça, c'est le texte, votre signature. D'accord. Ok. Vous avez un stylo? Ah, merci, merci. Dans quelques minutes. دقيقة برك خاوتي. Parce que si vous avez l'ancien modèle, donc ils sont valables jusqu'au mois de décembre cette année, donc c'est pas la peine. Il faut, si vous êtes titulaire d'un passeport biométrique, vous n'avez qu'à introduire votre demande de la carte biométrique électronique sur le site du ministère de l'Intérieur. Sur le site de l'ambassade, il y a cette adresse. Vous pouvez voir et introduire. Vous avez besoin de votre acte de naissance. ظلمة ظلمة، صبروا دقيقة برك، راني في l'ambassade. Voilà, donc le poste d'immatriculation, donc c'est Moscou, l'ambassade à Moscou. Voilà, et après le retrait chez nous, parce que vous faites la commande online et le ministère nous envoie ici دقيقة برك.